السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو بتاريخ 29/7/2024، والنهارده عيد ميلادي لاني تاريخ ميلادي هو 29/7/2000. فاتمنى اللي بشكر في الاول لكل الناس اللي بعتوا لي كل سنه وانت طيب، واللي ما بعتش قدامك فرصه في التعليقات. ويعني غالبا انا ما بردش على التعليقات، لكن الفيديو ده بمناسبه عيد ميلادي هرد على كل اللي هيقول لي كل سنه وانت طيب في التعليقات. برضو كمان حاجة عايز أقول عليها، إن يوم الخميس الجاي الساعة 7 هيكون في فيديو توقعات سمر سلام، فاستنوا الفيديو ده، ويا ريت كمان تكتبوا لي تحت توقعاتكم لسمر سلام. خلونا نبدأ على طول في العرض اللي بدأ بدخول سيث رولينز وهو داخل الحلبة لابس لبس حكم، وقال إن أنا الحكم بتاع ماتش درو و سي ام بانك، وانا هقول النهارده القواعد بتاعه الماتش بتاعهم. فخلينا ندخلهم، ودخلوا الاثنين بانك و درو. اتكلم سيث رولينز وقال اني اي حد هيلمس فيكو التاني او هيلمسني يعتبر الماتش بتاعكم ملغي في سمر سلام. فشفنا سي ام بانك نزل من الحلبه، درو ماكنتاير قال له انت نزلت ليه، انت خايف؟ سي ام بانك قال له انا خايف ان انا اعمل حاجه علشان الماتش ما يتلغيش. شفنا ان درو ماكنتاير بيقول ان سي ام بانك هو العدو الحقيقي لينا هنا في الشركه. بعد كده سيث رولينز قال له انت لو ما بتحبش سي ام بانك، فلو في حد تاني ما بيحبوش زيك فهو انا. وعلى نفس الكلام لو سي ام بانك ما بيحبكش، فلو في حد تاني ما بيحبكش يا درو ماكنتاير انا برضو ما بحبكش انا كمان. فانتوا المفروض تسمعوا كلام بتاعي في الماتش، ولو ما حدش سمع كلامي او حد عمل لي حاجه انا مش هسكت وهضربه انا كمان. فسي ام بانك قال لسيث رولينز انت المفروض تعمل اللي انت تعمله، مش هيفرق معانا، اعمل اللي انت عايزه، لكن مش عايز منك اي مساعده خلال الماتش. درو ماكنتاير قال لسي ام بانك انا هدمرك ومش هبطل او مش هوقف لحد ما قلبك يقف. سي ام بانك قال لي درو ماكنتاير اني انت حصل لك احلى حاجه في كاريرك او مهنتك ان انت قابلتني، واسوأ حاجه ان انت ضربتني، وانا دلوقتي معايا الناس لكن انت يا درو معاك ايه؟ فدرو ماكنتاير وراله الحظاظه بتاع سي ام بانك وهو لابسها او ماسكها في ايده، وسي ام بانك اتعصب وكان عايز يضرب درو ماكنتاير لكن ما قدرش علشان ما يتلغيش الماتش بينهم. بدايه قويه جدا لعرض الرو. طبعا عرض رجوعهم لسمر سلام، فلازم يكون في اقوى حاجه عندهم في البرومات علشان يحمسوا للماتش بتاعهم في سمر سلام. متحمس جدا للماتش وعايز اعرف دور سيث رولينز هيبقى ايه في الماتش، لاني اكيد طالما هو حكم فاكيد له دور كبير في الماتش. فمتحمس جدا للماتش بتاعهم، وكان افتتاحيه كويسه جدا للعرض. بعد كده نروح خلف الكواليس لمقر جاجمنت داي متدمر تماما ومتكسر. فريا ريبلي قالت ان ليف مورجان تخطت حدودها وانا هعرف اوريها حجمها ازاي. طبعا لاني ليف مورجان كاتبه على الحيطه اسمها ومحطوط تيشيرت ليف مورجان في المقر بتاع الجاجمنت داي، وكل اللي هامم كارليتو ان البلاي ستيشن متكسر وبيقول لهم احنا هنجيب واحد تاني جديد، صح؟ فكارليتو في عالم تاني تماما. وكملنا برضو مع الجاجمنت داي خلف الكواليس. شفنا داميان بريست بيقول لفين بالر انا عارف ان انت طلبت مني ان انت تلاعب جونتر لوحدك، لكن انا يعني بدي لك فرصه او ان انا اقول لك عايز اساعدك في الماتش ده. فين بالر قال له لا انا عايز اكون لوحدي، المهم ان انتوا تهتموا بموضوع سامي زين وجاي اوسو. فكارليتو قال انا اروح اتكلم مع ادم بيرس. واول ما قال انا اروح اتكلم مع ادم بيرس جه في بالي على طول ان هو هيروح يقول لهم يقول لادم بيرس ان عايزين ماتش معاهم، ومش هو اللي هيكون واحد من ضمن الماتشات دي. على طول ده اللي جه في بالي، لان كارليتو مش عايز يعمل اي حاجه، هو عايز بس يبقى موجود معاهم في الجاجمنت داي وخلاص. بعد كده نروح لماتش تاك تيم ما بين شاد جيبل وذا كريد براذرز ضد فريق اوتس واكيرا توزاوا. ولعبوا ماتش فاز في الاخر ذا كريد براذرز، علشان بعد الماتش ما يخلص طلعوا ذا كريد براذرز ومسكوا اوتس ويخلوا شاد جيبل يضربوا. فطلعت ماكسين دوبري تمنع شاد جيبل وضربته بالقلم. بعد كده شفنا النور بيطفي ودخلوا وايت 6 وكشفوا عن وشهم، وهم طبعا زي ما احنا قلنا قبل كده إيريك روين وجو جيسي وديكستر لوميس. وديكستر لوميس بصراحه يعني شكله متغير تماما بعد ما ربى شعره، شكله متغير نهائيا. المهم شفنا ان نيك كروس نطت من الحبل الثالث على تشاد جيبل ودخلوا وايت 6 يضربوا في ذا كريد براذرز، وهرب تشاد جيبل علشان يبص وراه يلاقي انكل هاودي مستنيه على المدخل.
فيجري تشاد جيبل وانكل هاودي واقف بيضحك. بصراحه كان سيجمنت على بعضه ممتاز جدا، والوايت 6 عاملين بصراحه يعني عروض كويسه في العروض اللي فاتت. اول ما النور بيطفي بحس كده بايام بري وايت وبحماسه رهيبه. يمكن انا عشان مصارعي المفضل كان بري وايت، فيمكن عشان انا بحس بس الموضوع ده. قولوا لي لو حد بيحس الموضوع ده برضو، يعني ببقى يعني مترفه عني جامد، انترتينمنت يعني بمعنى الكلمه يعني. فبصراحه بحب السيجمنت بتاع الوايت 6 وبستناه من كل اسبوع للتاني، وبناء كويس جدا منهم. وعلى فكره يعني حته ان هم يخلعوا الماسكات بدري كده، ده يعني يقول لنا انه موضوع الشخصيات بتاعتهم مش سوبر هيرو او ان هي صعب جدا يعني تتهزم، لا هم اشخاص عاديين ولابسين ماسكات. فحبيت النقطه دي في اللي عملوه النهارده، لاني مش عايزين شخصيه تبقى سوبر هيرو بحيث ان هي زي زفين، ان انت تبني شخصيه ما تتهزمش تماما، بس انت غصب عنك هتضطر ان انت تخليها تتهزم بسبب ان ده مصارعه، ولازم لو معاها حزام او حاجه فمش هيفضل معاها الحزام على طول يعني. فحلو الشخصيه ان هي تكون مش خياليه قوي، خليها نقول ان انسان عادي بس لما بيلبس ماسك بيحس انه عنده شويه في القوه. بعد كده نروح خلف الكواليس للجادجمنت داي. جالهم كارليتو قال لهم انا اتكلمت مع ادم بيرس وانت يا دومينيك ميستيريو خلاص هتلاعب سامي زين النهارده. قالوا له انت؟ قال لهم انا ايه، انتوا ما قلتوليش على اي حاجه. زي اللي انا توقعته بالظبط، ان كارليتو هيروح يلبسهم هم ومش عايز يحط نفسه في ماتش. فريا ريبلي قالت له انت لازم تهتم بموضوع جاي اوسو وهتعمل ده لوحدك، محدش هيقف معاك في الماتش. فقال لهم خلاص انا هروح اتكلم مع ادم بيرس. بعد كده رحنا الماتش ما بين شيمس ضد برونسون ريد. عملوا ماتش كويس. شفنا اثناء الماتش طلع بيت دان وضرب شيمس من غير ما الحكم ياخد باله، وقدر برونسون ريد ان هو يفوز بيه الماتش. فبيزيد الفكره بتاع ان هم هيروحوا ثلاثيه الثلاثه ضد بعض، بسبب ان كل اسبوع عن الثاني بيبقى في تدخل من واحد من الثلاثه ضد الاثنين اللي بيلعبوا، رايحه اكيد لماتش ثلاثي بينهم. بعد كده شفنا برومو من دانيال بريست بيقول ان جونتر جاله كل حاجه طلبها طول عمره، لكن الحاجه اللي مش هيقدر ياخدها هي اللقب بتاعي، لانه لازم يعدي مني الاول وانا مش هسمح له ان هو يفوز باللقب ده، وهمحي فكره ان هو ياخد اللقب بتاعي تماما من دماغه في سمر سلام. شفنا بعد كده برومو من برون بريكر بيقول ان سامي زين انا شايفه انه كوميدي، انا مش بكرهه ولا حاجه، انا شايفه انه شخص كوميدي، وانا عملت غلطه لما لعبته قبل كده، لكن انا قاعد بستعد جدا للماتش بتاعنا في سمر سلام علشان الغلطه دي ما اكررهاش تاني واخد منه اللقب بتاعه. بعد كده نروح لماتش ما بين كارليتو ضد جاي اوسو، وقدر جاي اوسو ان هو يفوز بالماتش بسبب ان طبعا كارليتو ما حدش دخل معاه من الجاجمنت داي. وحاسس كده ان ريا ريبلي من ساعه ما رجعت الجاجمنت داي عايزه تخلص من كارليتو، لانه هي شايفاه ان هو ملوش اي لازمه في الفريق ومش ده الشخص اللي احنا عايزينه معانا، وهو كده اصلا ما يعني مش عايز يعمل اي حاجه في الفريق بتاعهم او العصابه، هو بس عايز يكون متواجد ويلعب معاهم مش اكتر. بعد كده نروح خلف الكواليس لزيلينا فيجا، لقاء معاها بتقول ان انا كنت محظوظه الاسبوع اللي فات لما دخلوا لايرا فالكيريا وكاتانا تشانس وكايدن كارتر ووقفوا معايا لان انا كنت محتاجاهم فعلا، فجولها زوي ستارك وشينا بيزلر وسونيا ديفيل وقالوا لها ان الثلاثه دول مش موجودين معاكي دلوقتي فهتعملي ايه. بدات ان هي تحاول تضربهم لكن ما قدرتش عليهم وضربوها في دراعها المصاب. بعد كده شفنا كاتانا تشانس وكايدن كارتر ولايرا فالكيريا بيطمنوا على زيلينا فيجا وهي مع الدكتور. بعد كده نشوف لقاء مع زاميز بيقول ان انا من كليفلاند اللي هيكون فيها سمر سلام وانا هكون الهوست بتاع سمر سلام. فجاله ارتروث بيقول له انت ازاي من كليفلاند وانت قاعد في ال اي لوس انجلوس؟ فقال له انا قاعد عايش في ال اي بس انا اصلا اتربيت في كليفلاند يعني. فارتروث بمجنن زاميز لسه في خلف الكواليس. بعد كده نروح لماتش ما بين كارين كروس ضد اكزيفير وودز، وقبل الماتش ما يبدا اتكلم كارين كروس وقال لي اكزيفير وودز ان كوفي كينغستون مش موجود النهارده في العرض ده علشان ان انت محور الاهتمام وانت المفروض يكون الاهتمام كله حواليك مش هو، وانا عايز منك حاجتين. الحاجه الاولى ان انت تنضم ل ذا فاينل تيستمنت، الحاجه الثانيه انك
تقول او تعرف كوفي كينغستون انه المفروض كان يعتزل بعد ما خسر الماتش بتاعه على لقب WWE بعد 6 ثواني فقط. شفنا اكزيفير وودز بيتعصب وبدا يضرب كارين كروس وبدا الماتش بينهم، عملوا ماتش كويس، قدر في الاخر كارين كروس ان هو يفوز بالماتش. فكارين كروس بيحاول لسه كل اسبوع بعد التاني ان هو يفصل ما بين النيو داي، وزي ما انا قلت الموضوع صعب جدا لان عمرهم ما انفصلوا في حياتهم قبل كده، فموضوع انفصالهم هيكون موضوع كبير جدا في الدبليو دبليو اي، علشان كده البناء ليه طويل وملاحظين ده. بعد كده نشوف برومو من سامي زين، لقاء معاه بيقول ان برون بريكر الكلام بتاعه مضحك وهو فاكر ان انا مش مركز في الماتشات بتاعتي، انا مركز جدا في ماتشاتي عادي، وانا غلبته مره وهقدر اغلبه تاني مره عادي. فشوفنا بعد كده برومو من ليف مورجان اللي بتقول ان صعب جدا وشيء حزين ان انت تخسر الشخص المفضل عندك، وواقفه بتحرق صور دومينيك ميستيريو، فبتقول ان انا هنتقم من ريا ريبلي ودومينيك ميستيريو في طبعا سمر سلام. بعد كده نروح لماتش ما بين سامي زين ضد دومينيك ميستيريو، وعملوا ماتش كويس. قبل ما سامي زين يفوز بالماتش دخلوا الجاجمنت داي وضربوا سامي زين ولغوا الماتش علشان يجي الانقاذ من جاي اوسو ويضرب الجاجمنت داي ويعمل ليه ماكدونا كتير. بعد كده نشوف برون بريكر بيخش يضرب سامي زين ويحاول يعمل له كتير، لكن سامي ان هو يضربه. سامي زين جاي يعمل له هالوبا كيك، جري ويهرب برون بريكر عشان يطلع تاني الحلبه ويقدر سامي زين يضربه المره دي ويخرجه بره الحلبه. بعد كده نروح لبرومو من الوايت 6. انكل هاودي بيقول لي ديكستر لوميس ان ايه المفروض ان هم يعملوه بعد ما يتحصروا من البجر. ديكستر لوميس قال له ران، هم بس المفروض ان هم يجروا يعني كلمه بري وايت. فبصراحه عجبني البروموات بتاعتهم. ناقص كده لسه جو جيسي ونيكي كروس اتكلمت قبل كده بس صرخت يعني، بس ما اتكلمتش. ناقص جو جيسي هو الوحيد اللي ما اتكلمش في الوايت 6 علشان لقاء معايا. خلف الكواليس شفنا تشاد جيبل بيقول لي ادم بيرس ان انا عرفت مين هم الوايت 6، هم ايريك روين وجو جيسي وديكستر لوميس. فادم بيرس قال له ما انا عارف، ما هم اصلا ماضيين مع الدبليو دبليو اي. فقال له طب خلاص طالما هم ماضيين، ايه رايك الاسبوع اللي جاي نلعب ماتش سداسي تاج تيم ما بيني انا وزاكري براذرز ضدهم هم الثلاثه. ادم بيرس قال له خلاص اعتبر الماتش ده رسمي. خلف الكواليس شفنا ريا ريبلي بتتكلم عن ليف مورجان وبتقول لها ان انت عايشه في فانتازيا وعايشه في خيال، والحقيقه هي ان في سمر سلام مدتك مع اللقب هتنتهي، وانت مش بس اصبتيني وخدت اللقب بتاعي، انت كمان حاولتي تلعبي بعيلتي، ففرصتي الانتقام هتكون في سمر سلام. بعد كده نروح لماتش تاج تيم سداسي ما بين لايرا فالكيريا وكاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد فريق شينا بيزلر وزوي ستارك وسونيا ديفيل. عملوا ماتش كويس بينهم، قدروا في الاخر فريق شينا بيزلر وزوي ستارك وسونيا ديفيل ان هم يفوزوا علشان هم بيحتفلوا بالماتش يدخلوا الدمج كنترول ويضربوهم، فبيثبتوا ان فعلا الدمج كنترول اتغيروا وعايزين يتغيروا، وقالوا ده فعلا في لقاء خلف الكواليس لما عملوا لقاء معاهم، وقالوا ان الدمج كنترول جايين تاني علشان يثبتوا ان احنا اللي بندير العرض، مش علشان احنا غيرنا شويه يجوا فريق تاني ويفتكر ان هم اللي بيديروا العرض. ولاحظت ان الدمج كنترول يعني بيتعمل معاهم لقاء خلف الكواليس كان وراهم العلامه بتاع وايت 6 اللي هو رمز بلوتو، ف شاكك ان الموضوع ده يعني الفريق الدمج كنترول هيكونوا هم التاليين بالنسبه للوايت 6، لكن ازاي وهم 3 نساء والوايت 6 ما فيش اللي هي نيكي كروس، الا بقى لو اليكسا بليس ممكن ترجع ولا حاجه في سمر سلام وممكن تنضم ليها واحده كمان يعني، فما اعرفش ايه اللي هيحصل، فخلينا نشوف بعد كده ايه اللي هيحصل في الاسابيع اللي جايه. وشفنا طبعا داكوتا كاي بتتحدى سونيا ديفيل لماتش الاسبوع اللي جاي. شفنا برومو من جونتر بيقول ان داميان بريست انا فضحته قدام الناس ومش محتاج اتكلم عنه تاني، اما بالنسبه لفين بالر لا لعبه ولا نادي هو شخص كويس ومعاه القاب التاج تيم، لكن مشكلته انه
محاط بشويه اشخاص اغبياء. بعد كده نروح لخلف الكواليس الجاجمنت داي، بيقولوا ان احنا المفروض نركز في سمر سلام، فبيقولوا ان احنا عايز يعني فين بالر عايزين نقف معاك في ماتش النهارده ضد جونتر. قال لهم انا عايز العب لوحدي زي ما انت يا ريا هتلعبي ضد ليف مورجان في سمر سلام لوحدك، وانت يا بريست هتلاعب جونتر في سمر سلام لوحدك. انا كمان عايز العب النهارده لوحدي واثبت ان انا اقدر اعمل كده، ولا انتم مش واثقين فيا؟ قالوا لا احنا عادي واثقين فيك، لكن الفكره اني مش عايزين جونتر يلعب معاك الالعاب بتاعته. وفي عرض الروك جاي اتحدد ماتش ما بين داكوتا كاي ضد سونيا ديفيل، وماتش تاج تيم سداسي ما بين شاد جيبل وذا كريد براذرز ضد ذا وايت 6. واخيرا هنشوف الوايت 6 بيلعبوا ماتش رسمي في ال WWE الاسبوع اللي جاي في عرض الروك. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش ما بين فين بالر ضد جونتر، وعملوا ماتش ممتاز. قدر في الاخر جونتر ان هو يفوز بعد ما عمل اخضاع لفين بالر اللي فقد الوعي. وبعد ما الماتش انتهى جونتر عمل اخضاع تاني لفين بالر لحد ما دخل دانيال بريست وبدا ان هو يضرب في جونتر ورماه على ترابيزه التعليق، وبدا ان هو يضرب في جونتر لانه متضايق جدا منه ومتغاظ منه. وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. كان عرض جيد جدا بصراحه، عرض دوهم لسمر سلام فبصراحه كان عرض ممتاز، وكل اللي هنشوفه في سمر سلام اللي متعلق بالروك شفنا النهارده في العرض، وكل البروموهات والتحفيز قبل العرض الشهري. فبصراحه عرض الروك النهارده عجبني جدا، وتقييمي ليه هو 9/10. قولوا لي ارائكم تحت في التوقعات بالنسبه للعرض، وتوقعاتكم لسمر سلام قبل ما انزل فيديو يوم الخميس. المفروض عايز اعرف توقعاتكم قبل ما انزل فيديو يوم الخميس. فيديو توقعات سمر سلام هيكون الساعه 7 على القناه. فزي ما قلت النهارده عيد ميلادي، ويا ريت حد يكتب لي تحت كل سنه وانت طيب، وكل اللي هيكتب لي كل سنه وانت طيب عليا انا هرد عليه بنفسي. فبس ده كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشتركوا في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.